السلام عليكم البنات، كدايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. وعواشركم مبروكه، دخل عليكم بالصحة والهنا وباش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم هاد التشكيلات اللي déjà حطيتها معكم في القناة. راني حاطه الطريقة، حاطه الطريقة الصراحة غير ديال الورده كما كتشوفوا. صراحة اللي جاو هاد التشكيلات ديال العيد، طلبية ديال العيد، صراحة جاو زوينين وفنين. هادو البنات راه cape ماشي شال، كيستعملوهم كبار كيتغطاو بيهم. صراحة اللي جاو رائعين، جاو زوينين. شوفوا البنات هاد الزرق هذا كيفاش جا، حتى كيحمق. هاد ال gris حتى هو جا زوين، الخزي الابيض البنات. هادي زواقه اخرى بحال هادي، غير هي ما دايرش ليها العقيق هنايا. شوفوا ال blanc cassé كتيجي هماوي. كنتمنى يعجبكم البنات. راني حاطه البنات اللي يقولوا لي الطريقة، راني حاطه الطريقة ديال الخدمة ديال هاد الشبكة هادي في القناة، واللي بغى شي مرحبا، اللي بغى شي حاجة اخرى يقولها لي نوريهم البنات. قلت لكم البنات راني طالبيني البنات على كيفاش كتديري الزقلي، كيفاش كتخشي الزقلي البنات، كتعمريهم، وعلى الحبيك وعلى بزاف الحوايج وعلى العقايق. البنات غير سمحوا لي، انا ما كرهتش كل نهار نحط معكم فيديو، ولكن والله حتى الوقت ما كايناش وكان مشى ليا التليفون. قلت لكم البنات كان مشى ليا التليفون، عليها ما بقيتش كنحط معكم الفيديوهات. شوفوا نوريكم هاد الشكيلات، الصراحة جاو زوينين. كنتمنى لا عجبكم هاد الفيديو، عجبكم الشكيلات ديروا like و commentaire، واللي ما تابوناش يتابونا مرحبا به. متنساونيش البنات من اللايكات باش نعرف الفيديو عجبكم والشيلان عجبوكم. وخليكم مع الفيديو، والسلام عليكم وعواشركم مبروكه، تعيدوا بالصحة وبالسلامه.